السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بكم في فيديو جديد. وفيديو النهارده هنستعرض مع بعض التسريبات بتاعة الرويال باس ال 14 يا جدعان، اللي هو الشهر 14. ان شاء الله هنستعرض التسريبات من الاول الار بي 1 لغاية الار بي 50. طبعا احنا استعرضناها قبل كده ولكن ما كانتش واضحة بشكل كبير جدا جدا. النهارده بقى نزلت التسريبات كاملة وحتى المقدمة بتاعة السيزون هنستعرضها مع بعض، وهنشوف السيزون من الار بي 1 لغاية الار بي 50، وهقول لك على الموعد بتاعه كمان بالظبط عشان تبقى عارف الموعد بتاعه وتخلص المهمات الموجوده معانا دلوقتي، عشان طبعا المهمات دي ممكن تروح عليكم ما تخلصهاش. فهعرفك ده كله ان شاء الله في فيديو النهارده. ولكن قبل ما نبدا الفيديو ما ننساش نصلي على النبي على افضل الصلاه والسلام، ونعمل لايك للفيديو ده وتشترك معايا في القناه لو انت لسه جديد، ومهم جدا تفعل زر الجرس عشان اول ما انزل فيديو يجيلك اشعار بيه. ويلا بينا نبدا الفيديو نستعرض مع بعض التسريبات بتاعه الرويال باس ام 14 يا جدعان الجديد. ان شاء الله نستعرض من الار بي 1 لغايه الار بي 50. واول حاجه معانا وهي مقدمه السيزون زي ما احنا شايفين اهوت، الام 14 وده اللوجو بتاع الام 14 زي ما احنا شايفين اهوت. وطبعا هيبقى معانا برضو البدله بتاعه الار بي 50 زي ما احنا شايفين اهوت. دي البدله بتاعه الار بي 50 زي ما احنا شايفين اهوت، يعني ملك كده زي ما احنا شايفين. وطبعا السيزون هيبقى فيه 3 قطع مسك يا جدعان، فدي حاجه جامده جدا يا جدعان، انا متحمس ليها. وفي ناس كتير جدا جدا هتشحن علشان ال3 قطع مسك. وطبعا دي الاسلحه الشوت جن والسكار والبايسون والام كي زي ما احنا شايفين، دول الاسلحه اللي هتبقى معانا في السيزون. طبعا السكار ده في الاسترداد مش بيبقى في الرويال باس، ولكن الشوت جن والام كي والبايسون هيبقوا في السيزون يا معلم، هيبقوا في الرويال باس. لو شحنت هتقدر تاخدهم يا معلم. اول حاجه معانا اسعار السيزون زي ما احنا شايفين اهوت، لسه زي ما هو العادي ب 360 شده، والبلس يا معلم ب 960 شده. وطبعا ده الاسعار بتاعته. وطبعا زي ما احنا شايفين دي الحاجات اللي احنا نقدر ناخدها من السيزون كلها، زي ما احنا شايفين الاطار والرقصه واللبس المسك وكل حاجه. وطبعا زي ما احنا شايفين اهوت دي البدله اللي هتظهر معانا في الار بي 1. وطبعا معانا في الار بي 1 سكن البايسون. طبعا انت لازم تاخد السكنات دي لازم تكون شاحن. طبعا زي ما احنا شايفين ده سكن البايسون اهوت، وطبعا سكن لبسه برضو زي ما احنا شايفين اهوت. وفي الار بي 2 هتاخد الجوائز العاديه. طبعا في الار بي 5 بقى هتيجي هتاخد اللي هو الشعر زي ما احنا شايفين بتاع البدله بتاعه الار بي 1. وطبعا في الار بي 10 هيبقى معانا الشنطه دي زي ما احنا شايفين اهوت، ده ليفل 1 وده ليفل 2 وده ليفل 3 زي ما احنا شايفين اهوت. دي الشنطه هتكون معانا، وبرضو لازم تكون شاحن علشان تاخد الشنطه دي، هتبقى موجوده معانا في الار بي 10. طبعا هنروح بقى للار بي 15 والرقصه المجانيه يا جدعان اللي جامده جدا يا جدعان زي ما احنا شايفين. دي الرقصه دي هتكون معانا في الار بي 15، ومش لازم تكون شاحن عشان تاخدها، انت عادي حتى لو مش شاحن هتقدر تاخد الرقصه دي مجانيه. وطبعا معانا الصوره الرمزيه بتاعه الار بي او البدله بتاعه الار بي 50. وطبعا معانا حليه زي ما احنا شايفين اهوت، الحليه دي هتبقى زي ما احنا شايفين اللي بتتعلق في الشنطه، هتبقى معانا في الار بي 15 ولازم تكون شاحن عشان تاخدها، ولكن الرقصه هتاخدها مجانا يا معلم. نروح بقى للار بي 20 زي ما احنا شايفين اهوت، هيبقى معانا سكنين، سكن باراشوت زي ما احنا شايفين بشكل مجاني هتقدر تاخده لما توصل للار بي 20، وسكن قنبله صوتيه يا جدعان زي ما احنا شايفين، ده لازم تكون شاحن عشان تاخد القنبله دي. وزي ما احنا شايفين في الار بي 23 هيكون معانا النضاره واللبسه المجانيه في الار بي 25 تقدر تاخدهم بشكل مجاني يا معلم، مش لازم تكون شاحن. دي اللبسه المجانيه المتعودين كل سيزون تنزل معانا، هتقدر تاخدها بشكل مجاني مش لازم تكون شاحن علشان تقدر تاخد السكنتين دول. وزي ما احنا شايفين بقى نروح للار بي 30 هيكون معانا تذكره الخصم 60 شده، وهيبقى معانا حاجه جامده جدا يا جدعان وهي المركب زي ما احنا شايفين اهوت، سكن مركب معانا الى حد ما جميل جدا يا جدعان، انا متحمس جدا جدا للسكن ده، واول مره تقريبا من ساعه ما شحنت لغايه دلوقتي نزلوا سكن مركب في الرويال باس. وطبعا زي ما احنا شايفين دي الرقصه المسك اللي هتكون معانا في الار بي 30 ولازم تكون شاحن عشان تاخدها زي ما احنا شايفين اهوت. رقصه الى حد ما تافهه جدا يا جدعان، انا اصلا يعني لو ينفع ما اخدهاش انا مش هاخدها زي ما احنا شايفين اهوت. وطبعا هنروح بقى للار بي 35 وزي ما احنا شايفين ده سكن الشوت جان اللي هتقدر تاخده بشكل مجاني زي ما احنا شايفين يا جدعان، جامد جدا ويعني تقريبا احسن من البايسون يا جدعان اللي في الار بي 1. وطبعا هنروح بقى للار بي 40 والحاجه الزباله جدا جدا يا جدعان، وانا اسف اللي انا بقول كده ولكن حاجه زباله. طبعا ده سكن الام كي اللي هيكون
معانا في الار بي 40. وطبعا ما حدش بيلعب بالسكن ده فمش عايزينه خالص يا جدعان للاسف، يعني سكن زباله جدا جدا، فانا مش مبسوط جدا من السكن ده. وطبعا معانا بقى في الار بي 45 هيكون معانا القناع اللي هو المسك يا معلم بتاع البدله اللي هي بتاعه الار بي 50. وطبعا في الار بي 50 هيكون معانا غطاء الراس، وهيكون معانا البدله بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهوت. حاجه جامده يا جدعان، 3 قطع مسك معانا في الرويال باس، فدي حاجه جامده جدا جدا زي ما احنا شايفين اهوت. دي حاجه عظيمه جدا جدا يا جدعان، انا متحمس ليها، وحتى في ناس مخصوص هتشحن علشان ال3 قطع مسك دول. طبعا دي كل السكنات اللي هتكون معانا في الرويال باس بشكل يعني واضح اهوت زي ما احنا شايفين الشنطه والليفلات بتاعتها، واللي هو السكار والسلاح الام كي والبايسون والمركب، وكل الهدايا بتاعه السيزون يا جدعان متجمعه هنا زي ما احنا شايفين اهوت. انت تقدر تشوفها اهوت بشكل واضح اكتر. وطبعا معانا في سكنات الاسترداد زي ما احنا شايفين اهوت، دي اللبسه اللي هتكون معانا في الاسترداد زي ما احنا شايفين اهوت، هتكون ب 900 عمله دروب. وطبعا السكار هيكون معانا برضو في الاسترداد، هيبقى معانا ب 300 عمله دروب زي ما احنا شايفين اهوت. تقدر تاخدهم لما تلعب العجله اللي هي بتجيب لك عملات الدروب، وتقدر تحصل عليهم بالعمله بتاعه الدروب دي. وطبعا بقى الصندوق بتاع الاسترداد هيكون مكون من السيزون 9 والسيزون 19 يا معلم، اللي هو القديم الاس 19. لو جينا هنا دخلنا على اللعبه وهنخش على المعرض، وهتيجي كده لغايه لما تجيب الاس 19 زي ما احنا شايفين الموسم 19. طبعا السكنات هجيب لك بتاعه الموسم زي ما احنا شايفين. السكنات دي هيكون منها الجنرال ده زي ما احنا شايفين اهو، تلبسوا لك اهوت، ده هيكون معانا. وطبعا بعض السكنات من دول هيكونوا معانا برضو في الصندوق. هيكون معانا برضو سكنات للسيزون 9، طبعا احنا استعرضناها قبل كده، لكن ده السكنات بتاعه الموسم 19 اللي هتيجي معانا في الصندوق الاسترداد اللي احنا بنفتح بيه بعمله الار بي الزياده يا جدعان. طبعا احنا كده استعرضنا الرويال باس كامل يا معلم من الار بي 1 لغايه الار بي 50، وريتك سكنات الاسترداد وسكنات الصندوق بتاع الاسترداد كمان. هنخش بقى على الموعد بتاعنا زي ما احنا شايفين. السيزون اللي بادئ معانا ده بادئ معانا من يوم 19/7 وهيخلص معانا يوم 18/8 زي ما احنا شايفين اهوت. طبعا السيزون اخر يوم له اللي هو يوم 18/8، وهيبدا السيزون الجديد اللي هو اللي احنا مستعرضينه لسه من شويه ده، هيبدا معانا يوم 19/8 الساعه 4 الفجر، يعني بعد ما اليوم يخلص بساعتين بالظبط. طبعا احنا عارفين ان اليوم بيقلب الساعه 12 بالليل او الساعه 1 او الساعه 2 حسب دولتك يا معلم. اليوم 18 هيخلص، وبعد كده اليوم هيبقى 19، وبعد كده هتلاقي الساعه 4 الفجر هيكون بدا السيزون. لو حابب تعرف هيبدا امتى بالدقيقه بالظبط، خش معايا قناه التليجرام، انا بكتب لكم فاضل عليه كام دقيقه ويبدا، وبنبقى متابعين مع بعض عشان الناس اللي حابه تشحن من اول ما السيزون ينزل او يخلص المهمات اول ما السيزون ينزل برضو هيكون معانا. بالنسبه للتقييم لسه يا جدعان عليه شهر كمان، يعني مش لازم اقول لك على الميعاد، لسه هيبدا في شهر 9، فمالناش دعوه بيه، احنا اللي يهمنا السيزون او الرويال باس وبس. ده كان الفيديو بتاعنا، استعرضنا التسريبات بتاعه الار بي كامل من الار بي 1 لغايه الار بي 50، واستعرضت لك كمان سكنات الاسترداد، وقلت لك على الموعد كمان. ما تنساش بقى تعمل لايك وتشترك معايا في القناه لو انت لسه جديد، وبشكرك على المشاهده وسلام.